بحلقة اليوم من يلا ناكل زي ما وعدتكم الأسبوع الماضي رجعت لكم بوصفة فيلي تشيز ستيك ساندويتش، خليكم معي. أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من برنامج يلا ناكل. الفيلي ستيك ساندويتش من الساندويتشات اللي كتير أنا بحبها، وحتى لما بيكون في مهرجانات أو احتفالات أو بنروح القرية العالمية هون بالإمارات بيكون في كتير أكشاك بتبيع هذا الساندويتش، لازم أروح وأجربه من كل مكان عشان شوف يعني لانه كل مطعم بيعمله بطريقه مميزه فيه، مع انه كل المطاعم بتقدمه تقريبا بنفس المكونات، ما في كثير اختلاف بالمكونات. خليني اعطيكم هيك لمحه بسيطه عن هذا الساندويتش. الساندويتش هذا اساسا من مدينه فيلادلفيا في ولايه بنسلفانيا في امريكا، والساندويتش كله عن طريق الصدفه تم اكتشافه من اثنين ببيعوا هوت دوغ بالشارع، وبيوم من الايام لما خلص عندهم الهوت دوغ قرروا انه يجيبوا لحمه يقلبوها على النار وباعوها سندويشات. وبعدين من قد ما الناس حبت هاي السندويشات اقترحوا عليهم انه يوقفوا يبيعوا هوت دوغ ويصيروا يبيعوا هذا الساندويتش. الساندويتش ببدايته ما كان فيه تشيز وما كان فيه فلفل اخضر، فاذا انتم ما بتحبوا الفلفل الاخضر او مش من محبين التشيز فيكم تعملوه مجرد لحمه وبصل، وانا متاكد انه بيكون كثير طيب. بدون ما اطول عليكم اكثر من هيك خليني اورجيكم كيف حضرت الفيلي تشيز ستيك ساندويتش. اول شيء هون عندنا ستيك ريب اي استرالي، راح اشيل منه الدهون. بعدين راح اقطعه لمكعبات صغيرة. هلا اول اشي بدنا نبلش بالزبدة، هنحط عليهم بصل شرحات وفليفلة مقطعة لمكعبات صغيرة. راح اشيلهم من القلاية، وبنفس القلاية راح ارجع اللحمة وافردها على قد ما اقدر. وما راح احركها ولا المسها لغاية ما يتغير لونها بالكامل. شايفين هون كيف اخذت لون رائع وما نزلت ميتها عشان ما قلبناها. حرش لها ملح وفلفل اسود، وحنرجع نرجع لها البصل والفليفلة، حنقلبهم شوي مع بعض، وبعدين راح نحط لهم الجبنة. هذا نوع الجبنة اللي أنا استخدمته، إذا في نوع تاني أنتوا بتفضلوه أكتر ممكن تستخدموه. راح نغطيها ونستنى الجبنة لتسيح على الآخر. عندي هون خبز صمون إيطالي دهنته بشوية مايونيز، وراح أعبيه باللحمة، نحط عليه كمان جبنة وندخلها الفرن. الساندويتش هاد زي ما انتم شايفين انا بحب البيج بورشنز، بحب الاشياء تكون هيك الكميه كبيره، بحبش الساندويشات الصغيره. نضغطه شوي هيك ونقطع. شايفين كيف؟ ندوق. اهم اشي انه اللحمه دايبه. اسوأ شيء في اي سندويشة لحمه ممكن تاكلها هو انك تضلك ايش تعلك باللحمه. اللحمه هون خرافيه. قرمشة البصل عشان ما استوى كتير هو والباقي الخضار، طعمهم كتير زاكي. احلى اشي في هذا الساندويتش هو انك تستمتع بطعم اللحمة، ما في بهارات كتير، هي شوية ملح شوية فلفل اسود، فعن جد بتدوق طعم اللحمة وهيك اندولج، فاهمين علي؟ يعني تستمتع بتغوص. طبعا ساندويشة زي ما هي هيك بيرفكت، مش ناقصها ولا اي اشي. الجبنة كتير متناسبة معها. طبعا مش ضروري تستخدموا هاي الجبنة، ممكن تستخدموا اي جبنة تانية انتوا بتحبوها او بتفضلوها اكتر، بس انا حابب اجربه مع الداينامايت صوص. طبعا مش اول مرة، انا مجربه اوريدي مع الداينامايت صوص
وكتير زاكي. وصفة الداينامايت صوص هاي الرابط تبعها. الداينامايت صوص هو لو انحط على اي اشي بخليه زاكي. انا واحد من الناس اللي بآمن بهاي الشغلة، ودائما عندي داينامايت صوص موجود بالثلاجة واولموست بستخدمه على كل اشي. بس هاي الساندويتش بتحس انه الداينامايت صوص راكب معاها لدرجة انه ممكن يكون اساسا الداينامايت صوص انعمل عشانها. لا مش لهالدرجة، طبعا كلنا عارفين انه الداينامايت صوص اساسه مع الشريمب، وهو فعلا اروع طعم بيطلع مع الشريمب. بس هاي الساندويتش اللي قصدت اعبر لكم عنه انه كتير مزبوط معها طعم الداينامايت صوص. وبس بتمنى انه هاي الوصفة تكون عجبتكم والساندويتش يكون عجبكم، وما تنسوا تعملوا لايك اذا حبيتوا الفيديو، واعملوا كمان سبسكرايب بالقناة عشان يوصلكم كل اشي جديد. اشوفكم الاسبوع الجاي بحلقة جديدة. سلام عليكم.